الخيوط المستخدمة هستخدم خيط متوسط السمك اللون الأبيض واللون الكافيه، وهشتغل بإبرة مقاس 3.5 مليمتر. تقدري تشتغلي بالخيوط المتوفرة عندك سواء صوف أو قطن. أول حاجة ببدأ أمسك طرف الخيط وبشتغل عقدة البداية. بعد كده ببدأ ب3 سلاسل، 1 2 3. بعد كده ببدأ أفوت آخر سلسلة وبروح على السلسلة اللي في الوسط، بدخل فيها وبسحب الخيط، بروح على السلسلة الأخيرة بدخل فيها وبسحب الخيط بالشكل ده. أنا كده عندي على الإبرة 3 حلقات. بعد كده ببدأ أشيل الإبرة بتاعتي من أول حلقتين وببدأ أسحب الخيط وبطلع من أول حلقة. بعد كده بروح على الحلقة التانية بدخل فيها وببدأ أسحب الخيط وبطلع منها. بعد كده بروح على الحلقة التالتة بدخل فيها وببدأ أسحب الخيط وبطلع منها بالشكل ده. كده أنا عندي على الإبرة برضو 3 حلقات. ببدأ أكرر نفس الخطوات، بشيل الإبرة بتاعتي بطلع من أول حلقتين وبسحب الخيط وبطلع من أول حلقة. وبعد كده بدخل في الحلقة اللي في الوسط وبسحب الخيط وبطلع. وبعد كده بروح على الحلقة الأخيرة بدخل فيها وبسحب الخيط وبطلع بالشكل ده. ببدأ أكرر الشغل. عندي 3 حلقات على الإبرة، بطلع من أول حلقتين. تمام. بعد كده ببدأ أسحب الخيط وبطلع من أول حلقة. وبعد كده بروح على الحلقة اللي في المنتصف بدخل فيها وبسحب الخيط وبطلع. وبعد كده بروح على الحلقة التالتة بدخل فيها وبسحب الخيط وبطلع بالشكل ده. وببدأ أكرر الشغل بتاعي. ببدأ أشيل الإبرة بتاعتي من أول حلقتين وبسحب الخيط وبطلع من أول حلقة. بعد كده برجع أدخل في الحلقة اللي في المنتصف وبسحب الخيط وبطلع. وبعد كده بدخل في الحلقة الأخيرة وبسحب الخيط وبطلع بالشكل ده. وبفضل أكرر الشغل بتاعي بنفس الطريقة لحد لما بوصل لطول الحبل اللي أنا محتاجاه. فضلت مكملة بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، وصلت لطول 88 سنتي، وأنا هكتفي بالمقاس ده. وبعد كده هنبدأ ننهي الشغل مع بعض. أنا هنا قصيت الخيط زي ما انتوا شايفين، وعندي 3 حلقات على الإبرة، فبلف الخيط وبسحب وبطلع من ال3 حلقات كلهم مع بعض. وبعد كده بلف الخيط على الإبرة وبشتغل غرزة سلسلة وببدأ أسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. هنبدأ بإبرة التنظيف ننظف الخيط الزيادة. أنا هنا لضمت الخيط في الإبرة وهنبدأ ندخل في وسط الحبل من جوه. ببدأ أدخل بالإبرة بتاعتي بالشكل ده. زي ما انتوا شايفين كده، وببدأ أنا أقص طرف الخيط الزيادة بالشكل ده. اشتغلت كمان بنفس الطريقة حبل باللون الأبيض بطول 1.5 متر من غير ما أشد الحبل. هنبدأ نستخدم مسدس الشمع.
احنا كده اشتغلنا دايرة بالشكل ده. تمام، بعد كده هنبدأ نشتغل الفرو بتاع الخروف. فأبدأ أنا أحط شمع بالشكل ده من هنا، اتبقى هنا معايا آخر جزء، بنبدأ إن احنا نثبته بالشكل ده. كده اتشكلت معانا أول قطعة، وبعد كده هبدأ أجيب الحبل التاني اللي باللون الكافيه، وهنبدأ نعمل نفس الدايرة دي، هنبدأ نعملها في الحبل ده. احنا كده انتهينا من وش الخروف زي ما انتوا شايفين، وهنبدأ دلوقتي نعمل الودان بتاعته في الجزء ده. فأنا هبدأ كده بمسدس الشمع، هحط حتة صغيرة هنا كده، وهبدأ أثبت الجزء ده. تمام، بعد كده ببدأ أشكل الودان. بعد ما لزقت الجزء ده ببدأ أخلي الودنين قد بعض بالظبط بالشكل ده، وببدأ إن أنا أثبتها. بستخدم لولي لون أسود علشان نبدأ نعمل عيون الخروف، يا إما بطريقة الخياطة أو بالشمع. أنا هلزقها بمسدس الشمع. ثبت الابتسامة بمسدس الشمع زي ما انتوا شايفين كده، وبعد كده هبدأ أجيب وش الخروف وهبدأ ألزقه في القطعة ديت. الحبل ده بطول 50 سنتي أو نص متر. تمام، وهنبدأ نشكله بالطريقة دي. بعد ما شكلت الوردة بالشكل ده كده تمام، وهنبدأ نزين بيها الخروف من قدام بالشكل ده كده، وهنبدأ نلزقها. وده الشكل النهائي للشغل بتاعنا. اتمنى فيديو النهاردة يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. متنسوش تعملوا لايك للفيديو، مشاركة مع اصحابكم، واشتراك بالقناة علشان يوصلكم كل جديد. بشكركم جدا جدا، والى اللقاء في فيديو جديد.